من بداية الفيديو الدراري بغيت نعلن على واحد المسابقة الدراري خفيفة. المهم الدراري غندير جوج رومات الدراري على هاد الشطحة ديال الطوب اب الدراري باش نأكد عليكم الشحن عبر الاي دي. المهم الدراري اللي بغى يشارك في هاد المسابقة غيلقي اللين ديال الانستغرام ديالي في صندوق الوصف. تما الدراري غنلوح الاي دي والمود باس. نتمنى الدراري حظ موفق الجميع. المهم الدراري راه وجدت جوج رومات ها هما كما كتشوفوهم، راه غادي ندير جوج رومات. يلا خليكم الدراري مع بداية الفيديو. دراري معكم مورو فيديو جديد. خوتي قبل ما نبدا هذا الفيديو، اللي ما مشاركش معنا في القناه اول مره غيشوف هذه القناه ما ينساش اخوتي يدير واحد اللايك ويشارك معنا في القناه. وصلوا لهذا الفيديو خوتي 300 لايك، كنطلبكم بزاف الدراري. المهم الدراري بارطاجيو معنا شويه، راه ما بقى لينا والو 5 الدراري ان شاء الله راه جايه في الطريق. المهم الدراري قبل ما نبدا الفيديو راه داير مسابقه على الطوب اب الدراري. غنشوبي جوج الناس، غندير جوج رومات كما تشوفوا لبدايه الفيديو. المهم الدراري الايدو والموسباس غنحطو في انستغرام ديالي في صندوق الوصف الدراري، بغيتكم كاملين الدراري تهودوا. ايوا الدراري ما علينا. الدراري اليوم جبت لكم واحد التطبيق الدراري يمكن لك تشوبي منه كل نهار دياموند على حسب ما خدمتي الذكاء ديالك في هذا التطبيق. المهم الدراري هذا التطبيق كيشوب حتى هو بالاي دي، ما فيه لا كونط لا والو، شوب بالاي دي الدراري. المهم الدراري ما نطولش عليكم في بدايه الفيديو، يلا خليكم مع الشرح وفرجه ممتعه. واللي ما عرف شي حاجه الدراري ها الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، يدخل يتواصل معايا تما ان شاء الله غنجاوب الدراري كامل. يلا الدراري خليكم مع الفيديو. المهم الدراري هذا هو التطبيق. المهم الدراري غنخليكم اللين ديالو في صندوق الوصف. المهم الدراري هذا التطبيق زوين. هانتوما الدراري اول حاجه باش تدخلوا كتوركوا على 3 النقاط الفوق الشرطات، كتهودوا على هاد الاخرى. ايوا الدراري كتوركوا على هاد الاولى. المهم الدراري انا راه مسجل حاط الايميل والمود باس، كندخلوا الدراري التطبيق كنخدم عليه انا الدراري نيت براسي. المهم اخوتي راه فايت مشوبي منه، راني جامع 83 نقطه. المهم الدراري كما كتشوفوا النقاط كاين 5 النقاط 21 نقطه. كتشوفوا الدراري هادشي ما كاينينش فيه النقاط مثلا. المهم الدراري اش كديروا باش كيكثروا لكم النقاط؟ المهم الدراري كتخرجوا من التطبيق، حنا غنخرجوا من التطبيق غادي نمشيو الدراري غتيليشارجيو في بي ان الدراري اي في بي ان. مشي للبلاي ستور الدراري كتب في بي ان غتيليشارج. كتدخل الفي بي ان كتورك على الكره الارضيه، كتختار الدوله ديال امريكا. هي الدراري ملي كتختاروها كدير اوكي، كتسنى كونيكسيون الدراري تاكتيفي لك في بي ان ديال امريكا. المهم الدراري صبروا معنا شويه. المهم الدراري التطبيق زوين. وما خوتي اللي بغى يتواصل معايا ولقى شي مشكل راه غيلقى انستغرام ديالي في صندوق الوصف. مكرهش الدراري كاملين تهودوا عندي. المهم الدراري في بي ان تاكتيفا. المهم غادي نمشيو الدراري نرجعوا التطبيق، غنهبطوا الشاشه. بلاتي الدراري نهبطوا الشاشه، كونيكسيون شويه ثقيله. هانتوما الدراري كما كتشوفوا النقاط تغيروا الدراري. حتى دابا ب 31 نقطه، 291 نقطه، 273. المهم الدراري هادو كيفاش انا نعطيكم شي اختصارات خفاف. مثلا بحال هاد اللعبه كيقولك بغيتي تاخذ 21 نقطه، غادي تدخل غتورك على هادي، غتمشي تيليشارجيها في بلاي ستور، غتلعب فيها شي المهم شي 2 دقائق الدراري. لعب فيها 2 دقائق غادي تمسحها، غادي ترجع هنا الدراري، غتهبط غتلقى النقاط زادوا لك الفوق الدراري. وكاينين شي وحدين اخوتي عاوتاني بحال هادي كيقول لك اش دير. غادي تورك على هادي، غتكتبها الجيميل ديالك، تكتب الجيميل ديالك. ملي كتكتب الجيميل ديالك كتخرج كتلقاهم دازوا لك النقاط. المهم الدراري هاد التطبيق راه ساهل. عندي شويه كونيكسيون الدراري ضعيفه، ما علينا الدراري. نوريكم دابا السحب كيدير. السحب كتوركوا على هاد الثانيه ملي كتجمعوا النقاط كتوركوا عليها. سمحوا لينا الدراري شويه كونيكسيون ثقيله، باغي نشرح لكم مزيان الدراري، باغي حتى شي واحد يوقع في مشاكل. الدراري كما عرفتوا 300 نقطه 100 دياموندا، 550 نقطه 200 دياموندا الدراري. اصحاب بابجي الدراري شام 300 نقطه راه كيعطيوهم هذوك النقاط ديالهم، ما كنعرفش الباف.
مثلا اخويا جمعتي 550 نقطه دغيا كتجمعهم الدراري. هانتوما الدراري كتجي هنا كتمشي تكوبي اللعبه دا مثلا الاي دي ديالك في اللعبه. الله يكونوا باقي ما خرجناش. المهم الدراري ما علينا الدراري، رجعوا التطبيق. كتشد الدراري كتكتب الاي دي ديالك هنا مثلا الدراري كتكتبوا الاي دي ديالكم. على 24 ساعه كيوصلوكم الدراري الديامونت في الكون. تطبيق على حسابي الدراري، اللي جمع النقاط وما دازوش ليه يجي يدوي معايا الدراري. المهم تطبيق الدراري الصادق كما الدراري عرفتوا. هانتوما الدراري شرحت لكم، وعاوتاني الدراري الى النقاط صافي كملتوا هاد التطبيقات الدراري كاملين، غترجعوا بتو عاوتاني الفي بي ان الدراري، ديروا شي دوله اخرى مثلا، ديروا شي دوله اخرى وغتعاودوا تهبطوا بحال هكا كيتبدلوا لكم مواقع الدراري. يلا الدراري ما اللي عجبوا الفيديو الدراري ما ينساش حط لايك وحط الاشتراك في القناه وبارطاج الدراري باش نوصلوا